ايه. الدار ما كان فيها حتى rideau. اليوم ضحى وبقيت équipe برقابي rideau باش يركبوا ريدوات لشبابك الدار الكل. في بيت نوم الصغار اختارت سلمى store bateau قمراية لونه écru naturel، وفي بيت علي وحليمة باش نركبوا زادا store bateau أما لونه blanc sale. store enrouleur black-out باش يركبوه équipe برقاوي rideau في الكوجينة. وباش نكملوا في الصالة deux stores bateau قمراية في ال gris فاتح. سلمى بربي باش نسألك علاش دار كاملة عملتها store bateau؟ سؤال هذا ضحى. Pour être franche، انا راني نهرب من ال tringle. عندي deux rideaux بال tringle في الدار، وكل ما نحيهم باش نغسلهم نوحل فيهم. هاو هرب خيط، هاو ما لقيتش كيفاش نراجع الكروشيه، ما نلقاش شكون باش يراجع لي en fait، donc هربت. ساعة احنا عندنا service après-vente، نجم تكلمنا à tout moment، نجم يجيو ينحيو لك، نجم يجيو يركبوا. حتى واحد قديم، حتى واحد قديم، حتى ليه سنين. Juste تكلمنا اقرب showroom تتعدى لها تفاهم معاهم، والا تكلمنا بالتليفون يجيك شكون. باهي، c'est une bonne nouvelle. Bon، عندي حاجة اخرى باش نقولها لك، حبيت نعرف علاش عملتم كل قمرايه. عملت كل قمرايه، انا عجبني القمرايه خاطر c'est un tissu ال texture حلوة نتاعها. اي، ال texture نتاعو مزيانه، un peu transparent، donc il filtre la lumière، تنجم تتحكم في الضوء. Et de toutes les façons، حتى كان يحبوا يظلموا ينجموا يسكروا ال store. اي justement، وحاجه اخرى في ال store bateau، ال manipulation نتاعو سهله. ومن فوق velcro، معناها facilement تنجم تنحيه وتغسلو عادي، معناها ما فيش حتى مشكل. فيه من لوطه ال baguette large خليه tendu، معناها فيه برشا حاجات باهيين. Mais انا juste قعدت بيتك كيفاش عملت الدار كاملة وكهو. بربي scratch justement هذيك، est-ce que كي تغسل ما يتهلكش؟ لا، ما يتهلكش وما يصير له حتى شيء، خاطر فما هو intégré في وسط ال tringle وفي القماش، معناها حتى قديم ويقعد لاباس عليه، شيء ما يصير له. Très bien، كملت حتى ركبت لنا les rideaux الكل؟ كملت الكل. Très bien، مالا توا باش تخليونا ننظفوا ونزينوا ونتقابلوا في ترجيع الدار.